برسل سلامي للقريب والبعيدين، برسل سلامي للقريب والبعيدين في ليلة العيد للرجال الأصيلة، واهدي التهاني من ندى دمعة العين لكل الأحباب رغم أنها قليلة. فلا تظنونا عليكم بخيلين، وإنما الوقت والظروف البخيلة، فكل همي أن أراكم سعيدين، لكن مفعل ما في اليد حيلة. فالعيد شرف والحبايب بعيدين، فالعيد شرف والحبايب بعيدين، والشوق أكوام في قلوب عليلة، والحزن يهدر دمعنا داخل العين في اليوم ذي فيه الفرح ما مثيله. والضيق يطارد نومنا داخل العين، والضيق يطارد نومنا داخل العين في ليل به كل النفوس مستقيلة، والبؤس حاصر فرحنا وسط قوسين، لا رد هلنا ولا هو أخلى سبيله. والبؤس حاصر فرحنا وسط قوسين، لا رد هلنا ولا هو أخلى سبيله. فايش ذا الحظ، فايش ذا الحظ الذي دوم في الشين، حتى في العيد ما قدرنا نزيله. الناس بالعيد في فرحهم سعيدين، واحنا وطننا في مآسي طويلة. نصفه مجعجع في غربهم بعيدين، نصفه مجعجع في غربهم بعيدين، سعادة العيد عنهم مستحيلة، ونصف ثاني في وطنهم وحيدين مع المآسي في مراحل طويلة. بل عاد في العيد نلقوا الضعف ضعفين، وعاد في العيد يلقوا الضعف ضعفين، ويثقل الحم فوق ما هي ثقيلة، لكن بالصبر سوف نبقى سعيدين، والحمد لله في الكثير والقليلة. لكن مع الصبر سوف نبقى سعيدين، والحمد لله في الكثير والقليلة. وان عكرت أفراحنا فرقة البين، فبات زينها النفوس الجميلة. فبالمودة نجعل العيد عيدين، فبالمودة نجعل العيد عيدين، وبالتسامح والصفات النبيلة، وبالتراحم يبتسم كل مسكين، لا للتباغض والعدا والرذيلة. من أجل ربي يجمع الشمل والبين، وأن ينزل رحمته والفضيلة، وأن ينزل رحمته والفضيلة.